السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف الحال شباب؟ وأخيرا المقطع اللي قسم كبير منكم طلبه، مقطع الكراود جامب أو كيف تنط من الشباك من دون ما تسوي انيميشن الفولت. كراود جامب هي مجرد سرعة وتوقيت صح بتساعدك على العبور من الشباك بسرعة أكبر، وبتكون جاهز للقتال أو للضرب بسلاحك. يعني الفولت اللي الأغلب بيسويه عشان يعبر حاجز أو شباك بيكون في كم ثانية سلاحك ما بتقدر تستعمله. فهاي الحركة بتفيدك بعدة شغلات، وأهمهن إنك تقدر تضرب بسلاحك وقت ما تسويها. وثاني شغلة إنه أسرع فرق بسيط، لكن هذا الفرق بكون هو الفرق بين الحياة والموت في اللعبة طبعا. اولا قبل ما نبلش لا تتوقع انك بعد ما تشوف هالمقطع راح تتقن هاي الحركة 100%. فانا كل اللي علي اني اوجهك واعطيك نصيحة واورجيك كيف تسويها، والباقي عليك انت وشطارتك. يعني مع الوقت والممارسة بتصير تسويها وانت مش حاسس منك لحالك وانت تلعب. فعشان ابسط الصورة اكثر ما يمكن راح تشوفوا بالمقطع لقدام عدة لقطات فيهن كيبورد كام، وبنفس الوقت صورة للكيبورد زي اللي شفتوها بالبث للي كان متابع البثوث. ويعني انو كبسات بكبس عليهن وقت اللعب. راح تشوفوهن، تشوفوا بيطلع زي خط ابيض على الزر اللي انا بكبسه. فاتمنى يكون الاشي واضح ومفهوم. يلا خلينا نبلش. اوكي. O neydi la? Adamı görmedim la. ابي من مميزات هاي الحركة انه العدو ما راح يتوقع انك تقعد على حافة شباك وتضرب عليه، مثل ما صار مع صاحبنا التركي في اللقطة اللي فاتت. المهم، فتنا تريننج مود وخلينا نبلش الشرح. اول اشي واهم نقطة هي انك تفصل من اعدادات التحكم في اللعبة بين الكبز العادي وبين كبز الحواجز او الفولت. يعني الفولت بيكونوا لكبسة منفصلة في الكيبورد وعن كبسة الكبز العادي. الديفولت سيتنجز هيك بكين في الجيم. الجمب سلاش فولت يبقى سبيس. خلينا نشوف بهالحالة ايش بيصير. يعني اذا بدك توقف بحد شباك وبتضغط سبيس بيعمل لك انيميشن الفولت. خلينا نجرب هسه نسوي كراود جمب نشوف ايش بيصير. طبعا ما صار الكراود جمب، صار الفولت الانيميشن الفولت العادي، ومش هذا اللي بدنا اياه. عشان نحل هاي الشغلة لازم تغير في الكي بايندينجز، لازم تحط الجمب اونلي زر منفصل في الكيبورد، والفولت اونلي زر منفصل ثاني. انا بنصح الجمب يبقى سبيس والفولت يبقى في، بما انه اول حرف في الكلمة. ف اول اي زر برايحك يعني، طبعا الاشي مش ضروري يبقى فيه يعني. فخلنا نشوف هسه الفرق. هسه انا بحد شباك قاعد بكبس سبيس زي ما انتم شايفين. مش قاعد بيعمل لي انيميشن الفولت. كبست في عمل لي انيميشن الفولت. نفس الاشي وانا جوا بيت قاعد بكبس حرف الفي ما بيسوي اشي بما انه فيش حاجز قدامي. فخلنا نجرب هسه نشوف الكراود جامب اذا ظبط. يب، شغال تمام. حلو. هاي اول خطوة حليناها. الخطوة الثانية اللي بدها شوية تركيز هي توقيت وين انت تكفز، يعني قديش بعد عن الشباك وقديش تبقى سرعتك. بشكل عام فيش مسافة محددة اللي اقدر اعطيك اياها، بس الاشي مع الممارسة والوقت لحالك بتصير تعرف وتقدر المسافة والسرعة طبعا. ف المفتاح لاتقان هاي الحركة انك وانت تضغط سبيس. اول اشي تدرب عليه انك توقف على الشباك، مش تعبر منه، بس توقف. يعني بس تضغط سبيس توقف على حافة الشباك. الكراوتش بيجي المرحلة اللي وراها ومع الوقت بتصير تسوين اثنتين مع بعض. فبس تتقن التوقيت وتعرف التايمينج وانت تنط راح يبقى الاشي جدا سهل.
بس تعرف وانت تنط كل اللي عليك تسويه انك بعد ما تضغط سبيس تضغط كراوتش، تعمل سبام لحرف السي باختصار. انا عادة بعمله سبام مرتين، يعني بضغطه مرتين ورا بعض بسرعة. راح اعرض لكم كم لقطة بالعرض البطيء عشان تشوفوا الاشي بالضبط، وخلنا نشوف. طبعا تقدر تسوي الحركة وانت قريب على الشباك جدا، مو شرط تبقى عامل شيفت يعني رانينج. الشخصية مش لازم تبقى تركض عشان تسويها. تقدر تعملها سايد ويز يعني بشكل جانبي وانت ضاغط A او D او بس الجانبي بتحسه شوي اصعب، لانه لازم التوقيت يبقى بيرفكت يعني. فما في طريقة ابسط من هيك اللي اقدر اشرح لكم اياها. اتمنى الاشي مفهوم وواضح. ان شاء الله تكونوا استفدتوا. بخليكم مع شوية لقطات اللي لولا الكراود جامب الصراحة ما كان صارت، وعشان تشوفوا قديش هاي الحركة بتغير مجرى الفايت خاصة في بداية الجيم. شكرا لكم، يعطيكم الف عافية. انا 20 واحد في الاخر ايش يلعب ضد بوتات. وين طلع يا خيي؟ قول لي يا خيي ما فهمناش اللي بيصير. 10 رصاص. عبد الله فك. بفهم شيء. ابو جوجو والله انجلد جلد، هذول مش طبيعي. والله اقسم بالله جلد مش طبيعي اللي صار. هذه بدك واروح لابو جوجو. جلاد ايش ما حمش ها؟ سيبوه مين الطرف الثاني في ناس اكيد. الطرف الثاني دخل. يلا. هذا لا ايش هذا البوت؟ فلش. شو بوت انا فلش. هذا اللي بته قبل اللي شلته قبل شويه بالكار اللي فليك عليه. خلص رصاصي. ايش سويت انا؟ اخذت بس غلط. سمعته. وراك من الشباك اظن. ايوه يب سمعته. هيل يلا هيل. هجولك
كان عايشوا عيشوا. واحد على الدرج هسه. ماكل هيت في الشotgun. الدرج عندي. هيلو جوليان. شرد. One's outside. Half safe. Oh shit, I think I'm gonna die, yeah. Oh. Coming, dude. So شمطوا. ايش صار هسه؟ Уёбище конченое. Ой, эй, calm down, calm down. What? It's okay, man. Just a game. قلت تقدر امرك لو سمحت؟ شكرا.
Crossbow, I'm coming. No, wait, just a second. Just a second. I'm coming. No, please. Where are you at? In the roof, I'm in the roof. Wait, just a second. Okay, I'm using first aid. I'm coming. Nice roof, man. Bro. لا في واحد مخزنكم بكروسبو. يا الله.